الجزء دلوقتي اللي هيبتدي هو هتكلم عن كل الحاجات الباودرز اللي عندي كمية بلاشرز باودر تعتبر كبيرة، وانا بحب البلاشر جدا، بحسه من اكتر الحاجات اللي بتحلي البشرة. لو مش حاطه حاجه حطيتي شويه بلاشر فانتي كده شكلك جميل. ما تنسوش تجيبوا حاجه تاكلوها تشربوها عشان ايه ممكن بقيه الفيديو يبقى طويل. يلا بينا ايه على البارت 2 من الفيديو. تمام، هبدأ الأول بالبلاشرز اللي هم السنجل اللي هي كل واحدة بوحدتها، وبعد كده هتكلم عن البلاشرات الموجودة جوه باليت أو الباليت اللي فيها بلاشرز بس أصلا. تمام، البلاشرز اللي عندي في حاجات قديمة ممكن تكون خلاص ما بقتش تتعمل، وفي حاجات يعني تعتبر جديدة وممكن برضو تلاقوها، وفي حاجة ممكن ابدأ بيها وهي اصلا مش بلاشر. هتلاقوا كده دايما عندي في الكوليكشن حاجات بحاول ان انا استغلها بطرق مختلفة لو ما نفعتش في الغرض بتاعها الاساسي. ده المفروض ان هو لوس اي شادو من فلورال، والدرجة دي اللي هي اسمها FL 227. مش عارفة ده اسمها ماجيك جلانس اي شادو، مش عارفة دي الدرجة ولا الدرجة اللي هي 110. المهم يعني هي درجة بينك كده، درجات البينك اللي هي على ساتن فينش كده. دي من الحاجات اللي انا جبتها ومحبتهاش كاي شادو خالص، حسيته يعني عادي قوي، مش مستاهله ان انا اقعد اطلع بقى لوز شادو عشان يطلع لي اللون البينك اللي هو عادي ممكن الاقيه في اي باليت، وكمان مش اقوى حاجه ومش اكتر حاجه ثابته. فحسيت اللي هو ايه، مش ايدي مش بتروح عليه خالص، يعني ما بستخدموش خالص. فحطيته في شوب ماي ستاش الاخير ده اللي اخر مره صورته، وقررت ان انا اجرب استخدمه كبلاشر. هو زي ما شايفين فيه جلو لكن مفهوش جليتر خالص، واغرمت بيه كبلاشر. تحفه تحفه كبلاشر. طبعا هو عيبه ان هو بقى علبته صغننه كده، بس زي ما انتم شايفين انتي مش بتحتاجي منه كميه كبيره، هو بيفرد يعني لان هو لوس شادو، وبيجمنتيشن المفروض بتاعت الشادو بتبقى اعلى من البلاشر. ف تحفة، عجبني جدا كبلاشر باودر، وزي ما شايفين بيدي جلو عظيم للبشرة، وانا بعشق الحاجات اللي فيها جلو دي، فحبيته جدا. يعني كان ممكن ما اقولكوش عليه او ما حطهوش في الفيديو ده، بس حبيت اقولكوا عليه عشان لو عندكم حاجة شبه كده ومرمية او مركونة في الكوليكشن بتاعكم تجربوا تستغلوها كحاجة تانية انتوا بتحبوها. وزي ما قلت لكم انا خلاص اغرمت بيه يعني اكيد ده هيخلص لاني بستخدمه كبلاشر مش كاي شادو، فباخد منه كمية اكبر من اللي كنت بستخدمها كاي شادو. ندخل بقى على البلاشر من البلاشرات اللي انا مش بحبها قوي، ده من ماكس فاكتور. الدرجة دي اللي عندي اسمها الورينج روز رقمها 25، اللي هو ده من الاديشن اسمه كريم باف بلاش. تمام، اللي هو بيجي لون كده او تراكوتا الشكل ده اللي هو بيبقى كذا لون في بعض. البلاشر نفسه لونه تحفة شكله حلو قوي، ولكن في عيب مش عاجبني خالص، واعتقد ان ممكن ما يعجبش ناس كتير، ان هو مليان جليتر، والجليتر اللي هو باين حبيبات جليتر فيه كبيرة، فما بحبش شكله على البشرة. الجليتر اللي فيه ده مبوظه خالص، مش عارفة هيبقى باين على الكاميرا ولا لا. الجليتر اللي فيه هو فيه حبيبات جليتر بس، فانا ما بحبوش خالص كبلاشر. عايزه اجرب استخدمه كاي شادو، خصوصا ان هو حجمه كمان بيبي خالص. يعني بصوا مقارنه، ده المفروض اي شادو وده نفس الحجم بالظبط، هو مش مكتوب كميته قد ايه ولا اي حاجه، فحجمه صغير جدا بالنسبه للبلاشرات العاديه. يعني ده بتاع اسنس مثلا، المفروض بتاع اسنس ده حجمه مش كبير اصلا، فده اصغر منه. يعني شايفين، بصوا بصوا بتاع اسنس بالنسبه له اكبر كمان. مش هتكلم عن اسعار لان طبعا ما اعرفش اسعار اي حاجه خالص دلوقتي، ولكن هكلمكم عن المنتج نفسه وانتوا بقى شوفوا اسعاره ايه دلوقتي، يعني ان انا مش عارفه الاسعار. ما اعتقدش ان انا هرجع اشتري منه اي درجه تانية. انا مش عارفه الدرجات التانية نفس الفكره دي فيها جليتر كده ولا لا. الدرجه اللي عندي قلت لكم عليها دي اللي فيها جليتر. بما ان احنا جبنا سيره البلاشر ده فنتكلم عنه. ده البلاشر من اسنس، ما اعرفش برضو الشكل ده لسه موجود ولا لا، لان ده من اقدم البلاشرز اللي عندي رقم 50 سويت هارت. وقتها بينك كده ناعم جدا، طبعا هو اكسبايرد اكيد لان هو عليه هنا البتاع. هو المفروض اكسبايرد بقاله كتير جدا، بس انا بستخدمه عادي ما عنديش اي مشكله، ما بيسببليش اي حساسيه او اي حاجه. عايزه اوريكم لونه بينك برضو حلو كده ناعم، وبيدي برضو ساتن فينش، مش جلوي زي الاي شادو بس مش مات يعني. فمن البلاشرز اللي انا بحبها جدا جدا. دايما ايدي مش بتروح عليه بسبب الباكجينج المكسور ده. الدرجه دي حاساها هتبقى مناسبه اكتر لو انتي بشرتك فاتحه يعني.
من اسنس برضو عندي الشكل ده اللي هو مات تاتش بلاش. الدرجة اللي عندي اسمها روز مي اب رقم 30، من الدرجات الحلوة جدا اللي هي على نوت كده. بحب الدرجة دي جدا، هي نوت فاتحة. ممكن اعمل لكم هنا بقى في الايد دي سواتش، يعني درجته زي ما انتم شايفين نود، وبحسها مناسبة اكتر برضو لو انتي بشرتك فاتحة شوية، لان هي من الدرجات الفاتحة. بحب الدرجات دي جدا الصبح، والاستخدام اليومي بتبقى جميلة. بستخدمه برضو كتير ومش باين عليه اي حاجة خالص. والباكجينج طبعا مكسور، عشان معرفش اسنس بتعمل باكجيات وحشة كده ليه. ده كميته 5 جرام، فكميته تعتبر حلوة قوي اصلا كتير. نفس كمية البلاشر ده برضو من اسنس 5 جرام، فكميته حلوة. يعني 5 جرام دول يقعدوا يعيشوا معاكوا سنين زي ما انتوا شايفين. بس طبعا عشان انا مش بستخدمه هو لوحده بشكل يومي، انا دايما بستخدم حاجات تانية، عشان كده البلاشرز بتعيش عندي كتير، يعني ان عندي اوبشنز مختلفة. حاجات النود برضو الدراج ستور اللي بحبها قوي البلاشرات بتاعه سيبال. عندي درجة جديدة لسه جايباها رقم 1 اسمها بران، تقريبا بران. ده درجته زي ما شايفين برضو نود، يعني قريب شوية من بتاع اسنس، بس يعني بحسه ده على بيج اكتر. ده في سن بينك صغننة، مش عارفة هم قريبين من بعض، مش عارفة هيبقى باين في فرق اصلا على الكاميرا ولا لا. بس انا بحب الاتنين، وبحس ان الدرجات دي بتليق عليا جدا. فممكن تلاقي كذا حاجة قريبة من بعض في الدرجات، بس دي درجات اللي انا بحبها. والكمية اللي فيه كويسة، اقل من بتاع اسنس. كميته 3.7، يعني يعتبر 4، اقل من اسنس حاجة بسيطة، بس برضو هيعيش معاكي كتير. لان انا عندي الدرجة دي منه يعني بقالها كتير جدا عندي، ولسه مليانة. يعني وصلت للبان فيها بس من قريب. الدرجة دي اللي هي رقم 6 اسمها كويفر تقريبا. وده شكل الدرجة، من الدرجات الحلوة جدا جدا، درجة على خوخي كده، فجميلة قوي. وزي ما شايفين وصلت فيها للبان، وكنت مكلماكم في فيديو من قريب، لسه اخر فيديو اللي قبل ده على طول، كان المنتجات اللي انا وصلت فيها للبان. واكيد كلمتكم عن البلاشر ده. بلاشرات سيبال تحفة، اسعارها حلوة، وكمان ثباتها عالي جدا على البشرة. يعني لما بحطه حتى من غير اي حاجة كريمي تحته بيفضل قاعد معايا فترة طويلة جدا خلال اليوم. وطبعا هو حلو وشيك، وتقدري تاخديه معاكي الشنطة، مش هياخد اي مكان، ولو حابة ان انتي تعيدي عليه يعني. بس انا بالنسبة لي ما كنتش بحتاج ان انا اعيد عليه، ومن كتر ما انا بحبه قررت منه درجة جديدة. يعني عايزة اجرب منه درجة يكون فيها لمعة، لان هو الدرجتين اللي عندي دول مات. اعتقد في درجات تانية فيها شوية لمعة، فعايزة اشوف الدرجات اللمعة بتاعته هيبقى شكلها عامل ازاي. اتكلم عن الاتنين دول من ويت ان وايلد. الشكل ده طبعا ما بقاش موجود، قديم جدا جدا عندي. المفروض ان ده هايلايتر مكتوب عليه illuminating powder ميجا جلو بتاع. بيجي فيه كده 4 الوان، المفروض ان انتوا بتعملوا لهم ميكس كده مع بعضيهم، وبيطلع لكم لون كده هايلايتر حلو. انا بالنسبه لي ما بستخدمهوش قوي كهايلايتر، لان بحس ان هو غامق كهايلايتر، فدايما بعملهم ميكس كده مع بعض كل الالوان، وبيديني زي بلاشر بينك جلوي كده فاتح. مش عارفه هيبقى باين على الكاميرا ولا لا، هو فيه شويه بينك. دايما باخد من درجات البينك اللي في النص، بس طبعا تقدري تستخدمي كل درجه لوحدها زي ما انت عايزه. ايدي مش بتروح عليه بسبب الباكجينج ده، ان انا لازم افتح كده واقفل كده ومش عارفه ايه. بس من الحاجات برضو اللي عايزه احطها في بروجكت عشان احاول استغلها اكتر. ده الدرجه اسمها كات ووك، معرفش بقولها لكم ليه. المهم ما اعتقدش انتوا تقدروا تجيبوا الشكل ده، بس الشكل ده هو اللي لسه بيتعمل. اللي هو البلاشر اللي هو اسمه كالر ايكون. الدرجه اللي عندي اسمها ميلو واين، ودي من الدرجات المشهوره جدا عندهم. بيجي شكلها عامل كده، دي فرشة طبعا ملهاش اي لازمة. ده كميته قريبة من ال6 جرام، فكميته اكتر من اسنس، كميته كبيرة تعتبر، وهتعيش معاكم كتيرة جدا. البلاشر ده تحفة، البيجمنتيشن بتاعته قوية جدا زي ما شايفين، فبتحتاجي منه كمية بسيطة قوي. من الحاجات اللي لازم تخلي بالك وانت بتستخدميها، خصوصا لو بشرتك فاتحة، تخلي بالك ان هو بيجمنت قوية. من الحاجات اللي بحبها، بس ايدي مش بتروح عليها بسبب ان هو بيجمنت قوي قوي، ولازم تخلي بالك. وانا دايما الايام دي مستعجله، فببقى مش نافع ان انا اقعد اخلي بالي، بقى عايزه انجز، فدايما بلجأ للحاجات اللي هي تبقى على نود كده اكتر، زي بتاع سيبال مثلا او بتاع اسنس. الحاجات الفاتحه دي تبقى اسهل بالنسبه لي، ان سريعه، ومهما حطيت منها مش هيبقى شكلي اوفر يعني.
بس ككواليتي بلاشر، البلاشر ناعم جدا، دمجه سهل جدا على البشرة، ثباته كمان عالي، وبيجمنت قوية. فلو بتحبي الحاجات دي اكيد ده هيعجبك، وطبعا متوفر وسعره كمان يعتبر كويس من حاجات الدراج ستور اللي سعرها حلو قوي. اللي هو كام انا مش عارفه بالظبط لكن اعتقد ان هو مش هيعدي ال 200 جنيه ان شاء الله، يعني ما يكونش عدى ال 200 جنيه. نتكلم مثلا عن ده البلاشر تقريبا عندي الهاي اند من ذا بالم. ما بجيبش حاجات هاي اند كتير، لانه بحس ان في حاجات اوبشنز كتيره في الدراج ستور تغنيني ان انا اصرف فلوس كتير، لان انا بحب اجرب حاجات مختلفه. بس ده عجبني جدا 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 من ذا بالم، اسمه هوت ماما، من الحاجات المشهوره جدا عندهم. كميته 7 جرام، فكميته كبيرة جدا جدا، هعيش معاكي كتير. الباكجينج طبعا قليل الادب كالعادة زي ما بقول كل مرة. وده شكل البلاشر، من البلاشرز اللي انا بحبها جدا. هو لونه بينك وفي لمعة على جولد. البيجمنت بتاعته تحفة، ثباته تحفة تحفة تحفة، ثابت جدا، بيقعد طول اليوم، مش بتحتاجي ان انت تعيدي اكتر من مرة عليه. مش عارفة اللمعة اللي فيه هتبان على الكاميرا ولا لا، بس هو فيه داي كده جولد، هو بينك وبيدي داي جولد كده ناعم. من البلاشرز اللي انا بحبها جدا جدا، وبجد يعني لو لقيتوه مش خسارة فيه الفلوس خالص. كميته كبيرة وثباته حلو ولونه كمان مميز. نتكلم بقى عن حاجة برضو ما بقتش موجودة، او ممكن تكون موجودة بس الشكل الباكجينج ما بقاش عامل كده. ده البلاشر من H&M. طبعا انتوا اكيد زهقانين منه لو انتوا متابعيني على القناة من زمان. اتكلمت عنه كتير، وكنت بحاول ان انا اوصل للبان فيه من زمان، لانه من اقدم البلاشرز اللي عندي، من البلاشرز اللي انا بحبها قوي. لونه بينك وفيه لمعة فتحفة. وطبعا الحاجات دي طالعة اصلا ترندي جدا الفترة دي، وعندي من سنين ده شكل البيجمنتيشن بتاعته، زي ما شايفين بيجمنتيشن قوية، في لمعة حلوة، مش عارفة بقى هتبان. من البلاشرز اللي انا بحبها جدا جدا، وكميته كبيرة، مش عارفة كميته كام. ده كميته 7 جرام برضو، فتحفة تصدقوا، يعني كميته نفس كمية او اقل حاجة بسيطة قوي من ذا بالم. فهيعيش معاكم كتير جدا عشان تخلصوه. انا بالنسبه لي حاسه انه صعب ان انا اخلصه، لسه هيعيش معايا، لان انا يا دوب وصلت للبان فيه بس السنه اللي فاتت تقريبا، لسه كل ده مليان. فالبلاشرز بيعيشوا كتير قوي، بحبه. ما اعتقدش ان انا هوديه في اي حاجه غير لو باظ. هو ريحته عادي ما فيهاش اي مشكله، وزي ما انتم شايفين بيجمنت قويه، وبحطه على بشرتي وما بيسببليش اي حساسيه. هيفضل عايش معايا لحد ما يبوظ او يخلص. برضو من الحاجات اللي بقالها فترة عندي البلاشر ده من ريفلون. بس يعني ده اجدد من H&M، بس برضو بقاله كتير عندي. درجته رقم 3، موفيلس تقريبا، موفيلوس معرفش. من البلاشرز الحلوة برضو. هو بيجي كده شكله، معرفش طبعا، يكون ممكن اكيد غيروا شكل الباكجينج، لان هو عندي بقاله فترة. لونه على بينك، هو مات مفهوش اي لمعة. لما بحب احط حاجة على بينك تكون مات، ساعات بألجأ ليه. الفترة الأخيرة كنت بستخدمه كتير، لانه زي ما قلت الحاجات البينك طالعة ترندي شوية. البيجمنتيشن مش عارفة السواتش بتاعته مش راضية تطلع قوي، بس هو على البشرة بيبقى بيجمنت بتاعته حلوة. بيطلع على طول، يعني مش بحتاج ان انا احط كمية كبيرة كده. بس بحاول ان انا اوريكم شكله على ايديا كده عشان تشوفوا. حلو جدا، وبرده من الحاجات السهل ان انا استخدمها بشكل يومي، لانه مش بيخلي شكل البشرة اوفر او حاجة. ما جربتش اي نوع بلاشر تاني من ريفلون، جربت بس الشكل ده، وجربت كمان البرونزر بتاعهم حلو. برضو من الحاجات اللي بقالها فترة عندي البلاشر ده من ريمل لندن. باكجينج طبعا ده اتغير، هم غيروا شكله تقريبا بقى مدور وفي حاجات مربعة معرفش يعني. ده من الدرجات اللي انا بحبها جدا، درجتها 220. درجته برضو على نود، من بحبها جدا. هو ثابت جدا، بلاشرات ريمل حلوة قوي وثابتة، يعني محدش بيتكلم عنها كتير، بس هي ثابتة ومتوفرة. اعتقد ريمل موجودة في مصر عادي. برضو كميتها حلوة 4.5، فكميته يعتبر حلوة جدا. ثباتها كمان حلو قوي لوحدها من غير اي حاجة كريمي، بيقعد معايا طول اليوم تقريبا. ده اخر واحد بقى من البلاشرات القديمة عندي شوية، الباقي جداد شوية عن ده من جوردانا. معرفش بقى جوردانا تقدروا تجيبوها منين، لان انا سمعت ان البراند قفلت اساسا. المهم الدرجه اللي عندي رقم 12، ودي من الحاجات اللي انا ندمانه ان انا جايبه الدرجه دي، لان هي على اورنج قوي وبيجمنت فظيعه، فما بعرفش استخدمها غير في لوكات معينه، ولازم اخد كميه صغيره جدا. عايزه اوريكم بقى البيجمنتيشن بتاعها فظيع ازاي، بصوا. وعلى اورنج جدا، شايفين اللون؟
هي حلوة وكل حاجة، بس على لون بشرتي انا بتبقى اوفر شوية. وبحبها اكتر في الصيف يعني من الشتاء، مش اكتر لون انا ايدي بتروح عليه يعني. بس من البلاشرز الحلوة. ويمكن برضو شكل الباكجينج اللي هو لازم اقعد الف واعمل كده، ده برضو بيخليني ان انا ما استخدموش كتير. وده كميته 2 جرام، ده كميته يعتبر اقل واحد تقريبا عندي. دي حاجة حلوة ان انا ممكن احاول ان انا هيت بان فيه هيكون كميته مش كبيرة، بس اعتقد عشان البيجمنتيشن الفظيعة دي هياخد وقت طويل. بعد كده من الحاجات اللي شكلها مختلف عندي هو ده من كاتريس. ده كان limited edition، ما اكيد طبعا ما بقاش موجود خلاص. وهو المفروض مات بلاش، والفكرة بتاعته ان هو تفتحي كده البلاشر موجود في الغطا، وبيجي معاه سبونج كده، وتقدري ان انتي توزعيه على بشرتك. لونه حلو ومميز زي ما انتم شايفين يعني. هو نود بس على اورنج اكتر، فحلو وبحبه اكتر في الصيف. الابليكيتور دي مش اكتر حاجة عملية بالنسبة لي. دايما باخد بفرشة كده يعني، ممكن اعمل كده وارجع اخد بالفرشة، بيبقى اسهل يعني. كميته تعتبر كبيرة يعني، كميته 6 جرام تقريبا. كميته 6 جرام، تعتبر كميته كبيرة جدا. هو ميزته او الحلو اللي فيه تقدري تاخديه معاكي في الشنطة، ومش محتاجة فرشة كمان بالبتاع الابليكيتور بتاعته دي، تقدري توزعي بيها لو يعني مش عايزة تاخدي فرشة. مش اكتر حاجة ثابتة يعني، ثباته متوسط بالنسبة لي. بس حلو يعني كتجربة كده جديدة وشكل جديد عندي، وساعات باخده كده في الشنطة او في السفر او حاجة، بياخدش مكان. حلو، لونه كمان حلو في الصيف. من البلاشرز اللي انا بعشقها وبحبها جدا جدا، البلاشر ده من ميني سو. طبعا هو دشدش مليون الف مرة، بس انا محتفظة بالباكجينج بتاعه لان الباكجينج حلو. كان هنا هو ده من ميني سو اهو، كنت جايباه من دبي. والدرجة اللي هي رقم 2 روزي بينك. وعشان هو بيتكسر في الباكجينج دي، فانا حطيته في الباكجينج بتاع الباودر بتاعت بورجوا. وده شكله، طبعا كان شكله نفس الستايل بتاع ماكس فاكتور كده، اللي هو كذا لون في بعض، بينك وابيض وبتاع. بس لما اتكسر بقى لونه كده كأنه خلاص اتعمل ميكس يعني. وده الدرجة بتاعته بينك، بيدي جلو عظيم، بيدي جلو تحفة للبشرة. هو كأنه بلاشر وهايلايتر في نفس الوقت. ده الاي شادو بتاع فلوريل، قريب شوية منه بس اهدى على اهدى شوية. ف انا بحب جدا الستايل ده من البلاشر، والدرجة دي كمان بتبقى شكلها كيوت جدا بجد. من البلاشر اللي انتوا لو لقيتوها هاتوها، لو شفتوها في ميني سو في اي حتة. هو مش موجود في مصر طبعا، هو في دبي. ممكن تلاقوه بقى في اي حتة في دول الخليج. تحفة وثباته حلو، يعتبر مش اكتر حاجة ثابتة، بس بالنسبة للكواليتي والملمس الكريمي الفظيع والبيجمنتيشن الرائع ده، فلا تحفة جدا جدا. وكان سعره كمان مش غالي خالص يعني. كمان عندي الشكل ده من بريتي باي فلورمر، اللي هو بيكد بلاشر. عندي ده المفروض مكتوب عليه بيكد بلاشر، وده مكتوب عليه برونزر باودر. بس عايزة اوريكم حاجة بقى اكتشفتها ان الجزء ده هو ده مقسوم نصين، اللي هو برونزر يعني. وده كله على بعضه كده. انا جبت ده الاول وبعد كده رحت اشتريت ده، واكتشفت ان الجزء ده هو بالظبط البلاشر. عايزه اوريكم يعني، ده البلاشر اهو، قصدي ده البرونزر الجزء ده بس. وعايزه امسح ايدي في حته، ممكن اعمل بده. بصوا هو بالظبط، ويمكن البرونزر يكون لونه او بيجمنتيشن اقوى. بصوا نفس اللون بالظبط. فانتوا لو حابين تجربوا حاجه من بريتي باي فلورما، ممكن تجيبوا ده على اساس انه يبقى فيه تو اوبشنز، لان زي ما انتوا عارفين البلاشرز بتعيش كتير. ده كميته 7.5 جرام بتاع ذا بالم 7.8، ده 7.5. فكميته كبيره جدا بالنسبه ان هو دراج ستور، هيعيش معاكي كتير جدا جدا. لو حابه ان انتي تجربي درجتين مثلا مع بعض، تقدري تجيبي اللي هو مكتوب عليه برونز باودر. ولو حابة تجيبي درجات تانية، في طبعا درجات علامات، وفي درجات تانية من اللي هو كذا لون داخلين في بعض. فانا حاسة ان انا عايزة اجيب منه تاني لاني عجبني جدا. الحاجة الوحيدة بس فيه ان هو مش اكتر حاجة ثابتة على البشرة، بتحتاجي ان انتي بعد شوية تعيدي عليه تاني. بس بالنسبة ان هو كميته كبيرة كده، فعادي عيدي براحتك بقى، هيعيش اصلا معاكي كتير. عايزة اوريكم بقى الدرجة التانية اللي موجودة هنا، بس بحاول الاقي صباع فاضي. بصوا درجته بينك ناعمة كده، مفهوش اي لمعة، بس هو مش مات.
الحاجات اللي هي بتبقى بيكد كده بتبقى فيها الموضوع ده ان هي ما فيهاش اي جليتر او حاجه، بس مش مات في نفس الوقت. واخر واحد عندي بيكد اللي هو ده من جولدن روز، برضو من الحاجات اللي انا بحبها جدا جدا. الدرجه اللي عندي دي رقم 107. انا مش فاكره قلت لكم درجات بريتي باي فلورمر. ده الدرجه بتاعه البرونزر اسمها بيتشي برونز رقم 20 اللي هو مقسوم نصين ده. والدرجة بتاعت البيكري بلاشر التانية دي اهي رقم 3 كورال برونز، تمام، اللي هي على برونزي كده. بس في بقى درجات تانية على بينك بفكر ان انا اجيبها. وزي ما قلت لكم اخر واحد من البلاشرز البيكد ده من جولدن روز، برضو درجته تحفة، تعتبر قريبة شوية من بتاع بريتي باي فلورمر، ولكن ده فظيع. اولا الباكجينج شيك جدا وتقيل، تحس ان انتي مش حاجه دراج ستور، لا دي حاجه قيمه كده. ده كميته بقى ايه؟ بصوا المفاجاه، 9 جرام. ده اكبر بلاشر عندي، هيعيش معاكي سنين سنين. رقم الدرجه دي 107. بجد تحفه، ثباته اعلى شويه من بتاع بريتي باي فلورمر. فلو انت عايزه يعني تستثمري اكتر وتجيبي حاجه هتعيش معاكي اكتر وثباتها اعلى، ممكن تجربي بتاع جولدن روز، بس هو سعره بيتهيالي اغلى شويه من حاجات بريتي باي فلورمر. يعني مثلا ده ممكن تلاقيه ب150، ده ممكن تلاقيه ب300 جنيه. فلو عايزه تجيبي بديل ارخص لده بتاع بريتي باي فلورمر، لو ما عندكيش مشكله في السعر فبتاع جولدن روز حلو، ودرجته قريبه من بتاع بريتي باي فلورمر اللي هو البرونزي ده، بس في سنه اورنج اكتر، ونفس الفينش ونفس كل حاجه. وبس كده، دي كل السنجل بلاشرز اللي انا جربتهم. استنوا بقى الجزء الاخير هيكون عن الباليتس والبلاشرز الموجوده جوه باليتس. وما تنسوش لايك وشير، واشوفكم ان شاء الله فيديو جاي. مع السلامه.